بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. نعم ريب. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله. نرجو الله عز وجل. الله أكبر. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الله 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 أكبر. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. الله الله. وصدق الله ورسوله. صدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. اللهم زدنا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله أكبر. يا شيخ حرك. جزاكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول
يا شيخ حرك. ما شاء الله. تقبل الله وجهك. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. تكبير. الله أكبر. يا شيخ حرك. ما شاء الله أنت حركت القلوب. جزاكم يا حبيبي وحي الملايين. بارك الله فيكم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الله صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. نعم رهيب. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الله أكبر. جميل. الله يزيدكم ويبارك فيكم. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. الله أكبر. الله سبحانك يا رب. وصدق الله ورسوله. وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. مميز ما شاء الله. مميز. بارك الله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. اي والله. جزاكم الله يا شيخ حرك. الله يفتح. الله يفتح عليك. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. الله أكبر. تكبير. الله أكبر كبيرة. ما شاء الله. من المؤمنين رجال
اللهم اجعلنا من المؤمنين رجال. الله أكبر. سبحانك يا رب. من المؤمنين رجال مميز. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. الله جزاكم الله. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ايوه الله ممتاز. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. الله أكبر. جميل. اللهم اجعلنا من عباده الصادقين. آمين يا رب العالمين. إن الله كان غفورا رحيما. الله. إن الله كان غفورا رحيما. ما شاء الله. سنت من المؤمنين رجال. ايوه الله. الله من المؤمنين رجال الله. اذكر الله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. شيخ حرك ما شاء الله. الله أكبر. أنت فارس القراء، أنت سفير القراء، كأنك نجم يتلألأ في سماع القراءات ما شاء الله. جزاكم الله. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى
وفقنا الله. وما بدلوا تبديلا. ما شاء الله أحسنت وبدلت ما شاء الله، جزاكم الله. وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. تكبير تكبير، الله أكبر. اللهم اجعلنا من عباده الصالحين الصادقين، وتب علينا يا رب العالمين. إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروا من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب. الله أكبر. الله فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها. الله وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. تكبير تكبير، الله أكبر. يا شيخ حرك، الله يحفظكم، الله يبارك فيكم، الله يزيدكم، الله يجزيك خيرا ما شاء الله. وكان الله على كل شيء قديرا. بينت
الحياة الدنيا وزينتها فتعالين. يا ملك المقامات، الله أكبر، الله زيدكم، الله الله. فتعالين رضي الله عنهن. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. صلى الله على حبيبه، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. يا أيها النبي الله ما شاء الله. قل لأزواجك. أيوة تفسر. قل لأزواجك يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها الله. فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. ما شاء الله. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. ما شاء الله. يا نساء يضاعف لها العذاب ضعفين. وكان ذلك على الله يسيرا. سبحان الله. جميل جميل. الله.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها ساطع في من القراءة ما شاء الله الله الله. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين. وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين. الله الله. نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. اللهم رزقنا الله وإياكم جميعا. يا نساء النبي رضي الله عنهن. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. ما شاء الله. تكبير تكبير. الله الله. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. إنسان مميز مميز. माइक बराबर छेड़ता नहीं. माइक बराबर
وأقمنا الصلاة. الله لله. وأقمنا الصلاة محبوب. وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. ما شاء الله شيخ، قراءتك تفسر ما شاء الله، جزاكم الله. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. الله أكبر. تكبير تكبير. ما شاء الله شيخ حرق، زادكم الله علما وعملا وفنا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. الله. وفقنا الله أجمعين. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. الله أكبر. ما شاء الله. الله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. ما شاء الله. ويطهركم تطهيرا. الله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الله أكبر. اللهم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة
واذكر الله ما يتلى عليه. الله إن الله كان لطيفا خبيرا. الله. طيب الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. حققت وأديت جزاكم الله تحقيق. بارك الله. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. سبحانك يا رب. سبح الله. فسبح. سبحانك يا رب. فسبح. سبحان الله وبحمده. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح. الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. الله أكبر. الله. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. صدق الله العظيم. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين والآخرين. وصل عليه يا رب في الملأ الأعلى إلى يوم
يوم الدين وصل عليه في كل وقت وحين. اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك اللهم لنا فيما أعطيت وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم ارحمنا بالقرآن وزينا بالقرآن وجملنا بالقرآن واجعله لنا في الدنيا منهاجا وفي القبر أنيسا ويوم القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.